الحمد لله رب العالمين ولي كل عون وتيسير، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد النبي البشير والنذير، وعلى آله وصحبه ومن صار على صراطه المستقيم المنير إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وأستاذ الكريم وإخواني الأحبة، كما أنكم على علم تام ومعرفة جيدة أن خطبتي معكم اليوم تدور حول الموضوع دور الشباب المسلم في تغيير مجرى التاريخ. أيها الإخوة، اعلموا أن الأوضاع الراهنة التي يمر بها الشعب المسلم الهندي خاصة في أرض الهند ليست هي خافية على أحد، فالمسلمون محصورون من كل جهة وجهة وهم مستضعفون في الأرض، فلذلك يهجم عليهم أعداؤهم من الكفرة والهنادق حينا بعد حين، فيقتلون أولادهم ويهتكون أعراضهم ويسلبون أموالهم وأسلامهم ويهدمون بيوتهم وديارهم ويحرقون أراضيهم ومصانعهم ويصيبونهم بالخسارات والمضار الفادحة ما استطاعوا، فلا يرحمون الصغار الأبرياء ولا يحترمون المشايخ الأتقياء. فبالجملة ليس في مشارق الأرض ومغاربها وأريافها ومناطقها وفي ولاياتها ومحافظاتها التي عليها يد الأعداء الغلابة إلا دماء المسلمين وجثثهم الهاملة الباردة وبيوتهم المنهدمة ومساجدهم الخرابة ومدارسهم الخاوية وراضيهم المحترقة، حتى تحولت هذه الأشياء كلها إلى الإنقاذ. أيها الإخوة، الأمهات يسألنكم أين غاب عنا أبناؤنا الذين كانوا يفضلون الاستماتة والتفاني في شارتنا ويضحون بكل شيء في سبيل خدمتنا، والأخوات يطلبنكم أين ذهب إخوتنا الذين كانوا يخجعون الأيدي التي كانت تمتد إلى عرضنا وحرمتنا ويفقهون تلك العيون التي تتطلع إلى شرفنا وعفتنا ويجبون تلك الألسنة التي كانت تنطق بهتك عرضنا، والشيوخ يدعونكم أين ذهب أولادنا الذين كانوا لا يتقهقرون إلى الوراء في سبيل مرضاتنا بل يحافظون على حرمة لحيتنا، والصبيان ينادونكم أين فلنجم كبارنا الذين كانوا يعرضون أنفسهم للخطر في سبيل ودنا وحبنا. يا أشبال الملة الإسلامية وأعمالها، أين أنتم من هذه النداءات والصرخات؟ ألا تسمعونها؟ ألا تنهضون لإعانة المنكوبين وتقومون لإغاثة المظلومين وتأخذون يد الملهوفين؟ فهل تستطيعون أن تجعلوا أصابعكم في آذانكم كي لا تسمعوا نداءاتهم، أو تستطيعون أن تغمضوا عيونكم عن هذه الحقيقة كي لا تنظروا مشاهدهم ومصارعهم؟ كلا وألف مرة كلا، لا تستطيعون ذلك. فإذا كان الأمر كذلك فماذا تنتظرون وماذا تنظرون؟ أما حان لكم الوقت أن تهبوا من سباتكم العامين وتستعرضوا العالم البهيم وتحاولوا تغيير حال الشعب المسلم الأليم وتحولوا وضع الشباب والناشئين؟ وإلى متى تكونون عنه غافلين؟ وإلى متى تكونون عنه شاغلين؟ انهضوا وافتحوا عيونكم وقوموا بواجباتكم وأيقظوا مواهبكم وقوموا بواجباتكم وأدوا مسؤولياتكم وأخرجوا أنفسكم من هموم دنياكم. وقت في بهذا